السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شهيوات ام رحاب، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم جيتكم بواحد الوصفة زوينة نشارك معكم غدايا، وكنتمنى هاد الوصفة تعجبكم. وعلى بركة الله غنبداو بالمقادير. هما الاولين، انا هنا خديت واحد خيزويه، قطعتها نقيتها وقطعتها هكا دويورات، واحد جوج بطاطات اللي قطعتهم دويورات، واحد فلفله خضراء وفلفله حمراء وفلفله اورانج، خديت واحد نص حامضه قطعتها دويورات. وبالنسبه للعطريه كيف تشوفوا خديت هنا معلقه ديال الخرقوم ومعلقه ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال التحميره ومعلقه ما عمرش ديال الكمون ومعلقه الملحه حسب الذوق، والربيع مخلط هنا قزبر والمعدنوس وشويه ديال الثومه، واحد جوج فصوص. وخديت واحد الكاس ما عمرش الروز، وخديت كيلو ديال السردين هنا من بعد ما نقيته وحيدت ليه الشوك والسنسول والجلده. المهم نقيته مزيان وطحنته. كيلو ديال السردين خديت هنا كيلو، ومن بعد ما ساليته غنبداو التحضير على بركه الله. انا هنا خديت غناخد نصف الكميه ديال العطريه وديال الربيع، غادي نضيفها مع السرديل، كفته ديال السرديل. غادي نضيف داك الكاس ديال الروز كامل، وغادي نضيف العطريه، نص ديال العطريه كامله والنص الاخر غادي نديرو في لاصوص. الملحه كتبقى حسب الذوق. هنا غناخد هذاك الكفته ديال السردين ديالنا، غادي نخلطوها بيدينا بحال هكا مزيان باش كيدخل فيها داك التوابل. والروز خديت الروز كلاصي نوعيه جيده باش ما يتفرتتش، باش ما يتعجنش لينا في الطياب. ديما ناخذوا الروز يكون نوعيه جيده، وناخذوا الروز كلاصي ما ناخذوش داك المهرس. صافي من بعد ما درت التشرميله ديالي هنا ديال الحوت نحطو على جانب، وناخذ الطاجين ديالي اللي غنستف فيه الخضر كاملين. غنبدا بخيزو هو الاول، غنستف خيزو هو الاول، من بعد غنستف الفلفله من فوق خيزو الفلفله، ومن بعد غادي ناخذوا البطاطا نديروها من فوق الفلفل، بحال هاد الطريقه هادي. بالنسبه للفلفله البطاطا تقدروا ديروا كميه اكثر على حسب الطاجين ديالي. صافي، ومن بعد الفلفله من الفوق، وداك الحامض حتى هو نستفوه من الفوق. وغادي نكورو باش تشوفوا معايا. غادي نكور ديك كفته ديال السردين، نكورها بحال هكا ونحطها الجنيبات
كنقطع بحال ما هكا كويرات كيجيو رائعين. صدقوني ان هاد الوصفه غتجربوها وغادي تعجبكم، ما تبقاوش تستغناو عليها. بالنسبه للسردين اللي ما كيعرفش ينقيه، ياخذوا منقي عند مول الحوت، ياخذوا ويعبروا ويقول لمول الحوت ينقيه ليه، واللي تيعرف ينقيه وتيبغي ينقيه راسو في الدار. هو الصراحه كينقيوه مزيان، مالين الحوت كينقيو السردين مزيان، تيحيدوا ليه الجلده، كيحيدوا ليه السمسول داك الشوك الرقيق. المهم كيبقى لك انت غير الفينيسيون، تزيدي تحيدي ليه داك الشوك الرقيق وتغسليه مزيان مع الحامض مع شويه الخل، وتتقطريه وتطحنيه. كيجي فريمون كيجي رائع جدا. تنتمنى تجربوه ويعجبكم. انا غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكفته ديال السردين كامله، نستفها من الفوق. عاد لاصوص، ديك لاصوص اللي تتبقى ليا ديك كندير فيها شويه ديال العطريه اللي بقات، وكندير فيها شويه د الربيع والثومه، شويه ديال المطيشه مركزه الا كاينه، ما كايناش بلاش ديري معها شويه الحامض وتتخويها من الفوق، كتجي رائعه جدا. كنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. صافي، من بعد ما ستفت الكويرات ديالي كاملين ديال الحوت، ستفتهم بهذه الطريقه. غادي ندير لاصوص ديالي. ندير لاصوص. قبل من لاصوص غنستف ديك الفلفله الحمراء اللي خليتها انا للتزيين، اللي كتجي كنقطعها طويله. بامكانكم تقطعوها رقيقه، كيف بامكانكم تقطعوها طويله. انا قطعتها طويله كتجي احسن، كتجي هكا احسن. بحال هكا صافي. ولاصوص من بعد ما خلطنا ديك لاصوص نخلطها هي وباقي التوابل. وغادي نضيف معاها واحد شويه صافي. من بعد ما درت كاع دوك التوابل ديك لاصوص، درت التوابل كامله ودرت فيها شويه ديال مطيشه د الحك، شي معلقه صغيره. غادي ناخذ ديك لاصوص كامله غادي نوزعها هنا من الفوق بهذه الطريقه هذه كافيه. درت معاها واحد الكاس د الماء. بالنسبه للماء بلا ما ديروا بزاف، ديروا شويه باش ما حيت ديجا الحوت كيطلق الماء. صافي، وغادي نديرو يطيب حتى يطيب مزيان. انا هنا اكتفيت بمطيشه ديال الحك، ما درتش مطيشه العاديه. الا كنتي غديري مطيشه العاديه بلا ما ديري ديال الحك من الاحسن باش ما يجيش حامض بزاف. ديجا دايرين الحامض ودايرين التوابل زوينين، بلا ما نكثروا في الحموضه. نديروا اما مطيشه الحك اما مطيشه عاديه. دابا نديروه يطيب، نردوه على نار متوسطه حتى يطيب لينا ونرجعوا مع بعضياتنا.
انا هنا رديته درتو على شعلت عليه العافيه، وعاد غادي نضيف الزيت، زيت العود، وشويه ديال زيت المائده. المهم اللي كيبغي واللي ما كيبغيش الزيت العاديه بلا ما يديرها. صافي نسدو عليه ونخليوه يطيب حتى يطيب مزيان، ونرجعوا مع بعضياتنا. صافي تنخليوه يطيب مزيان حوالي واحد ساعه قل ثلث ولا ساعه الا ربع، حتى كيطيب وتينشف. صافي تنخليوه على نار مهيله حتى ينشف، وعاد نطفيو عليه. وهذا هو الشكل النهائي ديال طاجين كفته ديال السرديل. كيجي رائع وبنين، وصدقوني الا جربتوه ما غاديش تندموا، وغادي تبقاو ديروه ديما. وكنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. انا قدمته مع شويه ديال الدلاح، بامكانكم تقدموه باش مع اي حاجه تتحبوها. وبالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، انا زينت بشويه ديال الفلفله حمراء. بامكانكم تزينوا باي حاجه عندكم، الزيتون اللي كان عندكم تزينوا به. ونضرب لكم موعد في وصفه قادمه ان شاء الله. الى اللقاء.